المرسلين وخاتم النبيين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه. عباد الله، أوفوا العهد واستعدوا للغد، فالآخرة مقبلة والدنيا مدبرة، والأجل قريب والسفر بعيد، والزاد طفيف والخطر عظيم. واعلموا أن عليكم شهودا غير متهمة، هي جوارحكم فراقبوها، واتقوا الله في السر والعلانية، فإنه لا تخفى عليه خافية، والسر عنده علانية. معاشر المسلمين، إن خشية الله تعالى بالغيب سعادة وسكينة وراحة وطمأنينة وحصن من الفتن، ولذتها في القلب لا يعرفها إلا من ذاقها. فالعزم العزم والجد الجد والحرص على توطين النفس على الخشية بالغيب وكفها عن العيب، فإن القلب إذا امتلأ بالخوف والمهابة والإجلال لله عز وجل أحجمت الأعضاء عن ارتكاب المعاصي. صح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: 3 منجيات: العدل في الغضب والرضا، والقصد في الفقر والغنى، وخشية الله في السر والعلانية. وبعد، عباد الله، فإن تزكية النفوس وخشية الله منوطة بصلاح القلوب. ألا وإن في الجسد مضغة إذا صلحت صلح الجسد كله، وإذا فسد الجسد كله، ألا وهي القلب. واستعينوا عباد الله بالدعاء، وأسوتكم وقدوتكم في ذلك رسول الله صلى الله عليه وسلم: اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. اللهم إنا نسألك خشيتك في الغيب والشهادة، ونسألك كلمة الحق في الغضب والرضا، ونسألك القصد في الفقر والغنى، ونسألك نعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع، ونسألك الرضا بعد القضاء، ونسألك برد العيش بعد الموت، ونسألك لذة النظر إلى وجهك والشوق إلى لقائك في غير ضراء مضرة ولا فتنة مضلة. اللهم زينا بزينة الإيمان واجعلنا هداة مهتدين برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، صلوا وسلموا على خير خلق الله، فقد أمركم بذلك الله جل في علاه، فقال عز من قائل عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وقال صلى الله عليه وسلم: من صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها 10. اللهم صل وسلم وبارك وأنعم على عبدك ورسولك محمد صاحب الوجه الأنور والجبين الأزهر، وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين الأئمة المهديين الذين كانوا على الحق وبه يعدلون: أبي بكر وعمر وعثمان وعلي. وارض اللهم عن بقية الصحابة أجمعين وعن التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وعنا معهم بعفوك وكرمك وجودك وإحسانك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، واجعل هذا البلد آمنا مطمئنا رخاء، وسائر بلاد المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا، وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا. اللهم وفق ولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين الملك سلمان بن عبد العزيز، وولي عهده الأمير محمد بن سلمان. اللهم احفظهما بحفظك، واكلهما برعايتك، وهيئ لهم البطانة الصالحة التي تدلهم على الخير وتعينهم عليه. اللهم وفق ولاة أمور المسلمين لما تحب وترضى. اللهم اصلح أحوال المسلمين في كل مكان، واجمع كلمتهم على الحق يا رب العالمين. اللهم ادفع عنا الغلا والوباء والربا والزنا والسلاسل والمحن
الفتن ما ظهر منها وما بطن، عن بلدنا هذا خاصة وعن سائر بلاد المسلمين عامة يا أرحم الراحمين. اللهم فرج هم المهمومين من المسلمين، ونفس كرب المكروبين، واقض الدين عن المدينين، واشف مرضانا ومرضى المسلمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت، فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم إنك أنت الله لا إله إلا أنت، أنت الغني ونحن الفقراء، أنت الغني ونحن الفقراء. آمين. أنزل علينا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. آمين. اللهم أغثنا. آمين. اللهم أغثنا. اللهم أغثنا. اللهم إنا نستغفرك إنك كنت غفارا فأرسل السماء علينا مدرارا برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على